passe ديالو. قلتها بواحد الطريقه. شتي هاد المزيكا هادي تطلقها نهار عرسك وما كاينش المشكل، الحماس، كلشي غيشطح، كلشي غينشط. عرفتي مع هاد البرد هذا غير شي براد ديال اتاي وشي مسيمنات، واه راك ليا الماتشات ديال الشامبيونز ليغ. المهم ندوزو الماتش الاول، عندنا مانشستر سيتي ضد لايبزيج. بلا ما نحتاج نفكرك، كنتي باقي ما دايرش like ديرها، subscribe، فعل زر الجرس باش يوصلك كاع الفيديوهات. ونبداو. دقيقة 12 جات هاد اللقطة هادي اللي كتبين لك السهولة ديال انك تماركي على مانشستر سيتي. الحياة سهلة الدراري، بلا ما يخلعك شي باك ولا شي خدمة ولا شي حاجة، كلشي ساهل. سيتي بطبيعة الحال ما غاديش تبقى تفرج، دابا غادي يبدا الخلاص ديال داك البيت اللي تماركا. جوج محاولات كانوا قدروا يساليو الماتش في نص ساعة الاولى. الدقيقة 32 لايبسيج قال لك اسيدي احسن وسيلة للدفاع هي الهجوم. دراري قلت لكم الحياة سهلة وبان لي بحال ما تيقتونيش، انتم واحد جوج كتلقى راسك راس ادرسون face à face، وعاوتاني نفس اللاعب اللي كيماركي، عقلوا عليها. هاد اللاعب هذا العام الجاي غادي يجيبو غوارديولا. غير هو شوفوا الحياة راه زوينة، ولكن راه فاش كتلقى منين تعطي ليماك راه كتعطي ليماك بدون تردد. والدليل هو الدقيقة 53 الحياة في هذا الماتش غتبدل 180 درجه. assist من فودين لهالاند كيخليه face à face مع gardien، وشنو بغيتي يضيعها؟ هذا كيضيع فلوسه على الطوموبيلات والمكانات، البيوت راه ما كيزقلش. وفي الدقيقة 68 كنعرفوا شحال الوقت صعابت، كتكون فرحان هاني في حياتك حتى كيخرج لك فودين وكيماركي التعادل. وما لا سالات هنا، فودين حالف حتى يريب الحفلة، كيعطي assist اخر لالفاريز وجمع سالات. دابا ندوزو الماتش باري ونيوكاسل. مع الدخلة كيهرب حكيمي هربه ديال برو 2013 ب sprint خيالي، ولكن الخيال العلمي ديال بصح هو السرعة اللي طلق مبابي باش يوصل لهاد الكره في الوقت. ودابا من بعد ما دار هاد ال sprint العالمي كيضيع كره كان خاصها تكون في الشبكة. يا مايكل انجيلو. دقيقة 11 حكيمي غيجرب طياشه لاول مرة في حياته. مالك اصاحبي بحال الجن، مالك؟ هذه مصيبة كحلة، تبغيش الواحد اللي يبقى درويش، تبغيو الطاغية. وهنا غيبدا الدقان من نيوكاسل، اسحاق غادي يدق في ال poteau باش يشوف واش كاين شي واحد تما، ولكن الدقيقة 23 غيدخل بصباطو كاع، بغيت نقول بقوداسه. هنا اخيرا غنشوفوا الكائن ديمبيلي كيكمل الخدمة اللي كان كيدير في البارسا، كيف العادة السرعة و dribble وفرصه خطيرة ضائعة. دائما عند ديمبيلي كلمة الخطورة معها ضائعة، يعني محاولة خطيرة ولكن ضائعة، بحال هاد اللقطة ديالو نيت اللي كتبان لك خطيرة ولكن جاية عند مبابي. ها بلاتي جاية عند مبابي يعني بواحد النسبة ديال 98 بيت. سير اخاي مبابي فرجنا نشوفو. واخا هكاك الدراري مبابي حيح في هذا الماتش غير الزار، وهذا ال gardien اللي خرج لهم من الجنب في هذا الماتش هذا راه جبت شي كواري ما يمكنش صراحة، يستاهل عليهم like. ايوا انا باقي ما درتيش like ولا غنبقى نوصيك. ودابا شوف معايا هذا المدافع قداش وكوفرا عليه مبابي لاح، ولكن واخا هكاك كاين سبع في الشبكة اللي قاطع الموضوع. باري زعقوا بهاد البيلانتي في الدقائق الاخرين اللي حسبوا لهم ال arbitre من بعد ما رجع للفار. وهنا مبابي بطبيعة الحال حشم يضيع البيلانتي من بعد ما ضيع قفة ديال البيوتا في وسط الماتش، فحط الكره في الشبكة وسالات الحفلة. ها ودابا ندوزو لماتش البارسا بورتو. مع الدخلة رافينيا كيمارس الهواية ديالو اللي غيمارسها بزاف في هذا الماتش، تبيع العجل والتسديدات الضائعة. وحيتاش بورتو ما عندهاش رافينيا ففي المحاولة الخطيرة الاولى الهدف الاول. هنا ولد بلادهم كانسيلو غادي يدير خدمة بوطويل contre الوداد في السوبر الافريقي. الا عقلتو بوطويل في ال finale ديال السوبر الافريقي كان ضرب على الوداد بيلانتي وما قداش فرحه. دابا عقلوا معايا، كانسيلو غنسميوه بوطويل رقم 1، حيت من دابا شوية غيولي عندنا بوطويل رقم 2. ها هو رافينيا رجع، هذه باينة في الشبكة ما يمكنش تضيع. سير اخي رافينيا فرجنا. ويلي عاوتاني محاولة خطيرة ضائعة، شاد نيمار مدرح غيطول في البارسا، عقلوا عليها مزيان. ها هو بوطويل رقم 2 غيزعزع ال poteau، وهذا بعدا حتى الا تحسر على كره ضاعت جات معاه، حيت في المحاولة الجاية غادي يتقب الشبكة. وشكون غادي يعطي ال assist بطبيعة الحال؟ بوطويل رقم 1. جوج برتغاليين هما اللي خسروا فريق بورتو البرتغالي. دابا ارى ليا الماتش ديال غالاتا سراي contre مانشستر يونايتد. دقيقة 10 كيماركي رونالدو البيت الاول. علاش قلت رونالدو وما قلتش غارناتشو؟ ببساطة حيت هو متاثر برونالدو بزاف لدرجة انه هو شمو في رجلو وكيحتفل نفس الاحتفالية ديالو، يعني هاد الكالمه اللي تشهر بها رونالدو بزاف. دقيقة 17 برونو فرنانديز كيصيفط بوطه صغيرة لل gardien ديال غالاتا سراي اللي ما لقاش الوقت فين يفكر صراحة، بيت واعر. اما هنا فزياش قال ليه ما كتعرف والو، انا عشيري وانا اللي عارف ليه ال mot de passe ديالو. عاش سعيد. قلتها بواحد الطريقة ضحكتيني. ايوا يا سيدي حتى بداو كيتيقوا انهم غادي يرجعوا ويخرج لهم الشاب ماكتوميني، كلام غير ارتاحوا العجلة من الشيطان. بطبيعة الحال زياش ما غاديش يسكت، عروقو فيهم دم مغربي وعزيزه عليه المعاطيه. عاش سعيد. هو راه قال لهم عارف mot de passe ديال اونانا، ولكن هما اللي ما بغاوش يتيقوا. هذا ما نديرو لهم. ما لا سالت هنا، زياش على شوية كان غادي يكمل ليه الهاتريك. صراحة زياش دار ماتش واعر، يستاهل عليه man of the match. دابا الدقيقة 70، عاوتاني بيت عالمي واونانا ما كيقشع والو في كوره. الصراحة احسن عنوان لهذا الماتش هو عاش سعيد. قبل ما نساليو ضروري نشوفوا هاد التيره الاخرى ديال برونو فرنانديز اللي كانت تقدر تسالي الماتش بواحد الطريقة كارثية بالنسبة لكالاتا ساراي، حيت انا كيبان ليا هذا الماتش احسن حاجة هي يسالي بالتعادل. الفراقي بجوج لعبوا ماتش واعر والتعادل هي احسن نتيجه.